السلام عليكم خوتي خواتاتي محبين اساس ثقة. كما عودتكم اساس ثقة وقناة اساس ثقة دائما بجديد. اليوم جبنا لكم هذا الصالون coquillage اللي خرجت la couleur تاعو ما شاء الله. خلال 2 jours حنايا نخدمو بال matelas D30، les accoudoirs تاعو حاجة solide. خدمنا هنا BPF وعالي على الارض. حنا الجزائريين نحبوا نقيو من تحت كذا، شغل نسهلو لكم الامور. اللي درنا فيه 7 places، خرجت la couleur تاعو كريفات. ندوزو حنايا اثاث ثقة تبازي على la finition، خدمة متقونه الله يبارك عليكم خوتنا، خياطة مكموله الله يبارك. و la couleur تاعو اللي خرجت bois de rose خرج قوة الله يبارك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، حنايا دائما نقولها لكم، حنا ان شاء الله باذن الله وهذا من فضل ربي اللي لحقنا لهذا المستوى، و toujours حنا نقولوها لكم هذا الصالونات اللي نقولوهم لكم في les vidéos منتوجات اثاث ثقة 100%. هذه fabrication تاعنا حنا نخدمو l'original. toujours حنا كي نقول لكم ال matelas D30 القعدة تاعو تكون مريحه، وماذا بينا ان شاء الله تجوا عندنا للمحل وتشوفوا الخدمة تاعنا وتشوفوا الاتقان. وهذا الصالون حنايا ماكيتو حنايا تزيد الحاجة اللي la valeur تاعها كيما ال matelas وكاع، بصح حنا السعر دائما نخليوه ب 12800 برك. خاوتي واش نقول لكم خاوتي خواتاتي، زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.